السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنشرح ازاي تجهز شغلك للطباعة ومقاسات الورق اللي بيستخدموه في المطبعة. أول حاجة انت عندك الشغل اللي بتشتغل عليه بيبقى مقاساته A5، وعندك A5 ده اللي هو مقاس الفلاير، ورقة الصغيرة اللي هي بتبقى وش وظهر بتتوزع في الشارع وكده. في ال A4 دي بيبقى عبارة عن 2 A5، ودي بتبقى مقاس البروشور اللي بيتطبق، بيبقى ضرفتين أو 3 على حسب استخدامك يعني. وفي ال A3 ده بيبقى 2 A4، وده على حسب الداتا، لو عندك داتا كتير وصور وكده وعايز تعملها على مقاس كبير فبيبقى A3. طيب ازاي بتمنتج الشغل بتاعك بعد ما تخلصه وبتنزله على ورق الطباعة. ورق الطباعة بتاع المطبعة بيبقى عبارة عن عندك فرخ كامل مقاسه 100 في 70، نصه بيعمل 50 في 70، 50 عرض ارتفاع 70، وفي ربعه 50 في 35. وده أكتر حاجة بتستخدم في المطابع، يعني معظم المطابع بيستخدموا ربع فرخ اللي هو الجزء ده بس، 50 في 35. طيب احنا ازاي ننزل شغلك وتمنتجه على ربع فرخ ده؟ أول حاجة بتعمل فايل جديد، بتعمل مقاس الربع فرخ اللي هو عرضه 35 في 50، بيبقى ريزوليوشن 300، والكالر بيبقى CMYK. اهم حاجة CMYK في الطباعة، مينفعش يبقى RGB. بتقوله create، بتقسم الصفحة نصين بالجايد. هو وقف في نص الصفحة عند 25 عشان هو ارتفاعه 50 سنتي، واقف عند 25. أو بتعمل فيو، تقول له نيو جايد، تكتب هنا 25، المفروض فيرتيكال 25، هيقسمها لك نصين. ماشي، بتبدأ تجيب البروشور بتاعك اللي انت خلصت تصميمه وعايز تمنتجه، بتحطه هنا فوق الخط، فوق الجايد اللي انت عملته، وبتحدد حواليه بالجايد كله، كل الاتجاهات. بتاخد منه نسخة تانية، تنزلها تحت وتحدد تحتيه كده، يبقى انت خلصت وش البروشور، الواجهة ده هيتطبق من النص، هيتني، هياخد له ريجة من النص وهيتقفل زي الكتاب كده. ماشي، بتبدأ تسيف الوش، بعد كده تبدأ تخش على الظهر الناحية التانية. برضو في نفس المكان بالظبط، وبتاخد نسخة تحطها كده كده. ده الظهر، وش الظهر، يعني هو لما يجي يطبع يدخل الورقة ديت الربع فرخ في المطبعة، بيطبعها مرة بالوش ومرة تانية بالظهر. بعد كده بيقص الأبيض اللي حواليه وياخد ريجة من النص، ويبقى بروشور عادي خالص. طيب ده بالنسبة للبروشور. بالنسبة للفلاير، الفلاير بيبقى
الربع فرخ بياخد 4 فلاير عشان بيبقى ورقة واحدة. يعني لازم تقسم الصفحة نصين، يبقى 1 2 3 4. ونفترض دوت مثلا اللي هنشتغل عليه. تاخد نسخة بألت وشيفت كده، تاخد الاتنين ألت شيفت، ده كده الوش. طيب بتسيف طبعا وتبدأ تعمل الظهر. تاخد Alt Shift عشان تاخد كوبي منه. ده كده الظهر. هو بيقص من النص كده ومن هنا من تحت، والأبيض ده كله بيتقص، وبيبقى أربع فلاير، 4 ورقات صغيرين A5. ده بالنسبة للفلاير. طيب مقاس ال A3 دوت بياخد في منه بياخد 2 A4 بس ما ينفعش تمنتج عليه. هنشوف ليه. نفترض مثلا تجيب print A3، تقول له create. هنا ال A3 خد البروشور كله، مفيش ابيض حواليه، وده غلط. ما ينفعش في الطباعة، ما ينفعش يخش البرينتر بتاعت المطبعة عشان هيعمل ابيض في الجنب وهيبوظ البروشور خالص يعني. فلازم يبقى فيه ابيض حواليه زي ما شوفنا هنا، بعد كده بيتقص. طيب لما تيجي تصمم بروشور من الاول وجديد خالص، في اهم حاجة بتستعمل حاجة اسمها بليدنج، اللي هو حدود الامان بتاعتك. هنجيب مقاس ال A4، نخليه بالعرض، نخليها 300 ملي اللي هو 30 سنتي. هيبقى 300 ريزوليوشن، لازم 300. وهنا لازم CMYK. نقوله create. اول حاجة بتحط حدود الامان بتاعتك. ده مثلا بروشور هيطبق ضرفتين، يبقى لازم تعمل حاجة جايد في النص، 15 عند 15 سنتي عشان هو 30. وتبدأ تسيب نص سنتي حوالين الحروف كلها من كل اتجاه، هنا مثلا وهنا. وهنا برضو في النص لازم تدي جايد برضو نص سنتي من الناحية ومن الناحية التانية. ليه انا عملت الكلام دوت؟ عشان لما تيجي تعمل الديزاين بتاعك والحروف بتاعت الكلام والداتا بتاعتك، لما تيجي ترصها ما ينفعش يخرج برا الجايد ده، عشان الاطراف دي بتتقص، فممكن يقصلك الداتا بتاعتك او الكلام اللي انت كاتبه، فهيبوظ لك البروشور. يعني لو افترضنا حطينا ده كده، هتلاقي هنا الكلام بعيد عن الجايد، واللوجو بعيد عن الجايد، كلام من تحت بعيد ومن هنا بعيد. يعني هو لو قص هنا مفيش مشكلة، بعيد عن الكلام بتاعي، بس لازم تحط أرضية، يعني لازم تحط خلفية على بعد الجايد، عشان ما يطلعلكش أبيض من ناحية، يعني ملي أبيض كده هيبقى شكله وحش. فلازم تديله أرضية، يعني زي ما أنا عامل كده. ومن النص هنا برضو دي منطقة الريجة، اللي هي بيتني بيه البروشور، فبرضو لازم الكلام يبقى بعيد هنا.
بيتني الورقة من هنا، فالكلام مينفعش يخش ناحية الريجة، هيبقى شكله مش حلو وهيبوظ. ونفس الكلام برضو هيبقى في الظهر، برضو لازم تحط حدود الأمان بتاعتك، والكلام يبقى بعيد من النص وفوق كل الاتجاهات. ده بالنسبة للبروشور. بالنسبة للفلاير هنعمل مقاس ال A5، بتختار A5 اللي هو 15 في 16 في 21، 300 ريزوليوشن. بتعمل سيماي كده برضو كرييت، تبدأ بتسيب حدود الأمان بتاعتك. طبعا أنا مش محتاج أحط حاجة من النص، جايد من النص، عشان ده فلاير ورقة واحدة مش هتتني ولا أي حاجة. بتحط من كل الاتجاهات فوق وتحت. بس كده أنا خلصت. تبدأ تصمم بقى. نفترض احنا خلصنا التصميم، لو خدت بالك بالكلام بعيد خالص عن الجايد، ومدي أرضية واصلة للآخر. يعني لو قص من هنا أو حتة طارت من هنا مفيش مشكلة. أهم حاجة الكلام ما يخشش ناحية الجايد، أو ما يبقاش فيه أبيض من الأطراف. بعد ما تخلص التصميم بتبدأ تمنتج بقى على ربع فرخ زي ما عملنا هنا. بتعمل الوش والظهر. وبكده خلصنا شغل المونتاج وتجهيز للطباعة. وإن شاء الله الدرس الجاي أشرح لكم ازاي نمنتج الكروت البيزنس كارد على برضو ربع فرخ أو على A3. يا رب تكونوا استفدتوا. اشترك في القناة عشان يوصلك الفيديو الجديد. السلام عليكم ورحمة الله.